السلام عليكم الاخوان والاخوات، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذه كيف ما كتلاحظوا من الصوت ديالي راني مدقدقه ديال بصح، الرواح سخانه. هاد النزله ديال البرد الله يحضر السلامه، راه كلشي مريض. جربت واحد الوصفه واعره بزاف، داكشي اللي غنقول عليها انها يعني فعاله ما شاء الله الرحمن الرحيم، وقلت نبارطاجيها معكم باش كلشي يستافد، وتبارطاجيوها مع الناس باش تديو فيها الاجر، صدقه جاريه في سبيل الله. الله يشفي الجميع. اذا تبعوا معايا لا فيديو، ما تنساوناش باللايك والتعليق والبارطاج للقناه باش تزيد تكبر العائله ديالنا. بلا ما نزيد نطول عليكم، اول حاجه اخواتي غادي تاخذوا المندرين اللي عندكم. انا عندي هذا ديال اليوسفي، اي مندرين عندكم غادي تاخذوه وغادي تقسموه هكا. انا غنقسم يعني بشكل عشوائي، ولكن تكونوا غسلتوهم مزيان. تغسلوا القشره مزيان، ضروري نديروها بالقشره ديالها. الله يشفي الجميع، راه كلشي مريض، عيينا بالدواء والجهد ما كاينش باش الواحد يبقى يشري السيروات الغاليين، وعلى ربي غير تكون شي نتيجه مزيانه. صافي، هنايا رانا قطعت هاد الليمون ديالي. حاولوا ما امكن تبقاو تاكلوا بزاف الليمون ملي تكون فيكم يعني في فصل الشتاء. صافي، غادي ناخذ القرفه عواد، من الاحسن عواد واحد الكميه هكا. غادي ناخذ الثومه نخليها بالقشور ديالها، ولكن بشرط غير غادي نهرسها شويه بحال هكا، يعني غير غنمعك عليها هكا، وغادي نزيدها باش تطلق ليا، حيت الا درتها بحال هكاك ما غادي تطلق ليا ما والو. كنهرسها غادي ناخذ سكنجبير. الا عندكم هاد سكنجبير عرق مزيان، ما عندكمش غادي ديروا سكنجبير اللي تكونوا طحنتوه يعني على يديكم، ما تاخذوش هذاك اللي ديجا مطحون. من الاحسن تقولوا ليه يطحنوا لكم قدامكم باش تعرفوا اشنو كتاخذوا. انا غنقطع فيه واحد الكميه ديال السكنجبير. السكنجبير راه واعر بزاف لهاد بحال هاد الحالات، هادو النزلات ديال البرد، الرواح كيسخن الذات. الا درتو سكنجبير غبره ديروا معلقه كبيره على حسب الكميه، نتوما عينكم ميزانكم. انا غادي نزيد هنا شويه ديال القرنفل حتى هو راه زوين بزاف لهاد النزلات ديال البرد، غير شويه حيت القرنفل مجهد. صافي، غادي ناخذ واحد الكاس كبير ديال الماء، وغادي ندير هاد المكونات ديالي تغلى مزيان. هنا غادي نزيد شويه ديال الماء حتى يتغطاو ليا هاد المكونات. صافي، وغادي نغطي هاد الكاسرونه هادي باش تبقى دوك الزيوت الطياره غادي تبقى في هاد المكونات ديالي. نزيد عليه ونخليه حتى يغلى ونرجع لكم. هنا كيف ما كتشوفوا معايا راني خليته تطاب، يعني حتى ولا النص من هذاك الماء اللي درت 2 كيسان ديال الماء.
وخليته حتى يغلي تقريبا واحد 10 دقائق حتى ولات نصف الكميه ديال الماء اللي درت. وطحنته بهادي، ما عندكمش هادي بغيتو طحنوه بهذاك الخلاط اليدوي طحنوه، ولا الهاشواغ ملي يبرد بطبيعه الحال، ولا غير بالمعلقه تبقاو تمعكو هكا حتى تنسجم العناصر كامله. دابا غادي نصفي هاد العناصر. من الاحسن الا عندكم صفايه يعني تكون ديال لينوكس ولا الالومنيوم، انا ما عنديش داكشي علاش كنستعمل هادي. هانتوما شحال ما عصرتوا هاد المكونات هادي، شحال ما مزيان باش كتخرج لينا هاد المكونات كاملين، ما كتضيع لينا حتى حاجه. انا كنمعكو بهذا باش كيهبط داكشي كله، بالاخص الثومه. صافي دابا بعد ما صفيت المكونات اللي عندي غادي ناخذ العسل، حيت انا عندي هنا كميه كثيره ديال هذا. غادي نضيف عليها 2 معالق كبار ديال العسل. من الاحسن العسل يكون طبيعي، يعني ما يكونش هذا. لا ما عندكمش ديروا غير السكر يعني سنيده. بالنسبه للناس اللي فيهم السكر من الاحسن ما ديروش هذا السكر هذا نيت، يعني ما ديروش الحلاوه. النساء الحوامل من الاحسن ما ديروش القرنفل والقرفه، راهم سخانين بزاف. تافيو بالثومه وشويه ديال السكينجبير، ما تكثروش منه، والليمون. صافي دابا غنحرك هاد المكونات هنايا في هاد الاثناء هادي. صافي راني ساليت الوصفه ديالي. كتاخذوا من هاد الخليط معلقه الصباح، معلقه في الغداء، ومعلقه بالليل قبل النعاس. والله يجيب الشفاء للجميع. وعندكم يضربكم البرد مورا فاش كتاخذوا هاد المكونات هادي، راه سخونه كتسخن لكم الصدر. من الاحسن ملي تاخذوه لموا عليكم واحد المانطه وما تخرجوش حتى يدير هذا الدواء هذا المفعول ديالو. والله شافي الجميع يا سيدي يا ربي.